Bon، هي كما على بالنا حنا les Algériens، على بالك tellement طورنا بزاف، اخترعنا لغة تاع الكلاكسون. صح، ما فهمتونيش؟ دوك نفهمكم. عندك واحد par exemple كي تجي فايت عليه دير له السلام، ما يقدرش يريبوندي لك، يدير لك غير هاك شو تاع وعليكم السلام وعليكم الطيط كيما قال لك صاحبي ياسين. زيد كاينه تاع كي تولي par exemple جاي عند واحد تاع دارهم، je sais pas، تعيط له، دير له كيما زوج خطرات ها، هذه يخرج لك سما يعرفها باللي راه عليه. صح، كاينه كي تولي في circulation يقولوا جماعة موراك، تسمع هذه، شوف هذه تاع راني بديت نتنارفا، راك فاهم؟ وإلا سمعت هذه عرفوا بلي راه هابط، راه جاي، c'est bon، راه جاي زادم ليك طفرت. زيد كاينه تاع الفرحة كي يولي في عرس، هذه السيد راه فرحان، راك فاهم؟ تروح تقول له اعطيني 200 mille يمدها لك normal. زيد هادو هما خلاصو، وان شاء الله رانا رايحين نزيدو نطورو كش ما نزيدو نختاروا لكم حوايج اخرين ان شاء الله. والسلام عليكم.